السلام عليكم. انا جالس هنايا تنتشمش، دز من حدايا هنا واحد الحيوان قطع السكة، طلع من الواد، غالبا طلع من الواد لوكوس، قطع السكة ودخل لهنايا. نادرا فيما اول مرة نشوفو في حياتي انا في الطبيعة، والله العظيم. هو حيوان مفترس carnivore، تياكل كلشي. ودابا على الله الا كتاب تنتسناه لا يمشي يرجع نشدو فيديو. غفلني تسمع داك الحركة ديالو، خباطات عندو بحال بنادم. انا قلت غير بنادم طالع من الواد، الا تنشوف تلقى داك الحيوان. وراه غالبا دابا غادي ياكل عباد الله الدجاج بلدي وياكل لهم لا عندهم شي عسال. انا علمت داك السيد قلت له راه هاد الحيوان هذا، واخا ما عرفتش يهضر معايا، قال لي واش غيدير بيا، ما عندي دجاج. قلت له ما عندك دجاج راه العسل تياكل العسل. انا تجي دير خير تيندموك هاد المغاربة عندنا حنايا، اللي بغى يغرق غير يغرق. المهم هاد الحيوان الاخوان هو حيوان النمس، باش تعرفوه. الله يولي بان شدو فيديو. تبارك الله الحجم ديالو كبير، الحمد لله اللي ما هجمش عليا. بقاو يفيلو علينا بعسيله بعسيله تا شفنا ولد عمو.